عملنا مع بعض البصارة، الأكلة الشعبية اللي من الزمن الجميل فعلا. أكلة هتعجبكم. عملنا جنبها شوية بدنجان، وده مهم جدا، بدنجان وطماطم مخللة وفلفل. وهاتلكوا بقى 50 60 رغيف عيش، ويلا بينا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. ومعايا هنا في الحلة ربع كيلو من الفول المدشوش. انا حبيت اعمل لكم ربع كيلو عشان اللي ما جربهاش قبل كده يجرب في اقل كمية. انا مش عايزة اقول لكم الاكلة دي الشعبية دي تحفة حلوة قوي قوي قوي، بس الناس اذواق، ممكن تعجب حد وحد لا. عشان كده عملتها باقل المقادير. خلاص كده. عندي ربع كيلو الفول مدشوش نقعاه من امبارح بالليل، يعني حطيته في الميه من بالليل، وقمت تاني يوم كبيت طبعا الميه اللي عليه وحطيت لها ميه نظيفه، وحطيت في الحله اللي هسوي فيها على طول. للربع كيلو فول مدشوش بحط بصلايه وسط. طبعا تكتري البصل تقلليه، تحطي توم تكتري تقللي براحتك خالص. الاكل اذواق، وانت بقى بتشيلي حاجه تحطي حاجه براحتك. عندي كمان ربطة كزبرة وعود شبت. يعني بصوا قد ايه شبت، حاجة بسيطة قوي. الشبت ما تكتروش عشان ما يمررش في الوصفة دي، لكن الكزبرة كتري بقى على قد ما تقدري. لو ما عندكيش الا الكزبرة دي شيلي منها شوية، لان احنا محتاجين شوية ضروري. محتاجين شوية ضروري يعني بعد الخطوة دي من عوز كزبرة تاني. فحطيت كده شوية كزبرة حلوين على عودين من الشبت. في ناس بتحط لها بقدونس، بس الحقيقه انا ما بحبش طعم البقدونس على ال على البصاره بتاعتنا. انا لحد دلوقتي ما قلتلكوش هعمل ايه، طبعا انتوا قريتوا العنوان اكيد. البصاره دي اكله شعبيه، يعني كنا بناكلها واحنا عيال صغيرين كمان، في الفلاحين بقى والكلام ده، في بيت اهالينا قبل ما نتجوز وكده. بس اكله حلوه قوي، انا عن نفسي بحبها قوي. وكفايه ان هي بتفكرنا بالزمن الحلو، بالزمن الجميل. فعلا واحنا صغيرين كانت الدنيا مختلفه تماما عن دلوقتي. حطيت كده بطاطس، اللهم صل على النبي، بصله وشبت وكزبره. كام فص توم، هما مش كتار، بس الفص هنا انا بقشره قسمه الفص نصين، يعني كام فص كده. زي ما قلت لك انت تكتري تقللي براحتك. وهنزل عليهم بشويه من الملح. دي عليها، في ناس بتحط كمون عشان بس ايه، لو حد شاف في مكان تاني وصفه تانية، في ناس بتحط كمون وبتحطه في المرحله دي. كتر غليان الكمون مع الفول لما يستوي بيغمق البصاره. احنا حابين البصاره يبقى لونها حلو من غير ما نحط لها بقى، يعني لو مش حابه طعم النعناع مش هتحطي. لكن في ناس بتحط نعناع وبتحط ملوخيه خضراء عشان تعزز اللون. انا هقول لك هتعززي اللون ازاي من غير ما تحطي لا نعناع ولا تحطي ملوخيه قصدي ناشفه. خلاص كده. حطيت كده كل المقادير، مش هحط حاجه اكتر من كده، وهروح اولع عليهم على النار لحد مش يستووا، يعني يتهري المكونات كلها، تتهري في بعضها كده. وبقى كده نجهز البصله اللي هنحطها طشه على البصاره، وكمان هنزين بيه. ممكن عندك طريقتين، ممكن تقطعي كده وتقطعيها رفيع بالشكل ده، او بالمبشره اللي بتطلع الحتت الرفيعه الرقيقه كده. بس الحقيقه انا مش برشح الشكل ده خالص. انا بحب اعملها كده بالشكل ده، حتت مكعبات صغيره. ليه بقى؟ لاني بحط منها على البصاره من فوق، وكمان بحط منها طشه البصاره، فبصراحه بحب دي اكتر. هقطعها بقى وتعالوا نحمرها مع بعض. بصوا بقى كده كل المكونات عندنا استوت خالص. حتى لو في اي حاجه كده، يعني الفول شبه ما عادش باين له ملامح. طبعا هو لسه سخن، طفيت عليه طبعا اهو. بس هنا بقى المرحله، لو كنت حطيت الخضره كلها مره واحده، كميه الخضره كلها مره واحده، كان هيبقى لون البصاره بالشكل ده. طبعا لون البصاره غنيه باللون الاخضر كده، لونها حلو ما شاء الله، تفتح النفس. فطبعا الخضره ما تنزلوش بيها مره واحده. انا هحط المره دي بس يعني ربطه، يعني شويه كزبره من غير شبت، هو عود الشبت بس اللي حطيته في الاول. هحط كده شويه كزبره، اللهم صل على النبي، من غير ما احطها على النار. بعد ما تطفي حطيها. ليه بقى شويه الكزبره دول؟ السخنيه اصلا هتخلي الكزبره تدبل، فمش محتاجه نار. هو البخار معاكس معايا شويه. الكزبره كده كده شويه اللي انا حطيتهم الاخرانيين دول مش محتاجين نار، لان مش عايزاهم يغمقوا زي التانيين، عشان شويه الكزبره دول اللي هيديك اللون الخضار الحلو، من غير نعناع لو ما بتحبيش النعناع، ومن غير ملوخيه ناشفه. خلاص كده هسيبهم يبردوا. ممكن تضربوهم في المرحله ده بالهاند بلندر، بس الحقيقه بالخلاط بيبقى انعم اكتر. هسيبهم يبردوا وبعد كده نضربهم في الخلاط ونشوف هنعمل ايه تاني. تعالوا بقى، هو ما بردش لسه 100%، بصراحه مستعجله، بس تعالوا بصوا قربوا كده. هتلاقي الخضره اللي اتغلت لونها بني، لكن اللي لسه حاطينها خضره زي ما هي، ده اللي هيديك الخضار للبصاره بتاعتك. طبعا هي ما بردتش قوي يعني، بس هديت شويه عشان الخلاط. هفضيها كلها بقى كده في شفشه الخلاط،
وهروح اضربها كويس قوي انعمها خالص. تعالوا بقى بصوا، بسم الله ما شاء الله اللون عامل ازاي. والله التليفون مش عارفه ظلمه، عمال اللون اخضر قوي، بسم الله ما شاء الله. طبعا ممكن حد يقول خفيف، لا خدوا بالكم هو لسه هيغلي على النار. انت ممكن تبقي تحطي بقى ميه اقل براحتك، بس هو لما بيغلي، لما بتفرميه كده وتسيبيه على النار يغلي شويه، لان احنا لسه هنحط له بقى كمان اضافات ونحطه على النار يغلي، فلازم بيبقى التقل بتاعه كده هيتقل عن كده يبقى مظبوط. هنحط بقى دلوقتي شويه كزبره ناشفه، وهننزل بحاجه بسيطه فلفل اسود، وشويه من الكمون. بلاش نكتر قوي في البهارات بتاعتنا يعني عشان ما يغمقوش. وهننزل كده بحبه من الشطه، الشطه اختياري براحتكم يعني. طبعا الملح كنا حاطين ملح بس مش مظبطين ملح قوي، فهننزل كمان برشه من الملح. هناخده على النار بقى كده على نار هاديه الاول، وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه في البصله وهنعمل له الطشه ازاي. البصله بقى اللي عملناها مع بعض زودت كمان واحده، لان احنا الحقيقه بنحب البصل فيه قوي. ولعت بقى على كده طاسه من الزيت الغزير، وهنزل بالبصله بتاعتي. عايزه احمرها وانا مولعه على البصاره. خلاص فرمنا البصاره خلاص، هروح مولعه على طول على البصله، والبصاره كمان ولع على العين اللي جنب. سيبها بس تاخد لون حلو كده. تعالوا بقى بصوا البصاره مجرد بس ما غليت تقلت ازاي، تقلت قوي، وكمان لما بتبرد بتتقل اكتر من كده. تعالوا بقى نشوف الطشه بتاعتنا الحلوه هنعمل لها ايه. طبعا انا ما بحبش احمر البصل الاول عشان الخطوه دي مهمه جدا. والبصل كده قبل ما ياخد اللون الحلو اللي بنحطه على وش الاطباق ده بيبقى غامق عن كده شويه، وهو لونه حلو كده باخد كبشه كده بالزيت، واروح نازله بيها على البصل. مش بوفر زيت يا جماعه والله، بس هو الزيت بيبقى كله ريحه وطعم البصل. خلاص، وهو برضو الزيت غالي نوفر شويه. لا بجد، هو علشان بيبقى الطشه ديت الزيت ده بيبقى طعمه بصل خالص احلى بكتير من انك تحطي من الازازه يعني. خلاص هحطه بس يا دوبك غلوه واحده كده. البصاره بتاعتنا خلاص خلصت. والله التليفون ظلم، اللون اخضر من كده بكتير، ممكن تكون الاضاءه ضعيفه. هنطلع بقى البصل بتاعنا كده لونه حلو قوي. هنصفيه طبعا بالمصفى، ده الورد اللي بنزين بيه الاطباق بتاعتنا الحلوه. بس ثواني كده يعني لونه يغمق شويه عشان يقرمش معانا، لو طلع فاتح كده مش هيبقى مقرمش. حلوه قوي اللون كده. صفي بقى كويس قوي اهو. طلع الطبق، ظبطنا الاضاءه. والله ده اللون الطبيعي. بصوا خلاص تقلت خالص اهو، خدت غلوه واحده بس بعد ما حطينا الزيت بالبصل. تعالوا بقى نغرفها في الاطباق. هدي تقليبه الاول كده حلوه، وبعدين نغرف بقى في الاطباق بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا تقلت ازاي. طبعا لما بتبرد بتتقل عن كده كمان خالص، خدوا بالكم. فما تعملوهاش تقيله اكتر من كده، لا تبقى بصوا ما تعرفوش تاكلوها. خلاص كده غرفنا البصاره بتاعتنا. انا حبيت اغرف لكم الكميه كلها عشان تعرفوا الربع كيلو بيطلع كميه قد ايه. ما شاء الله طلعوا 3 اطباق حلوين يعني. تعالوا كمان شوفوا البصله قرمشت خالص اهي مجرد ما طلعت. احنا بنحبه قوي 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 البصل ده، بحبه جدا، عشان كده حاسه ان انا هعمل اكتر من اللازم يعني. هنزين بقى كده كله بالبصل بتاعنا كده. خلاص خلصنا بقى طبق البصاره التحفه. يا رب يعجبكم. لو عجبكم ما تنسوش بالله عليكم تدعوا لاولادي بالنجاح، ده اللي انا عايزاه. لا عايزه لايك ولا اشتراك، بس ادعوا لاولادي بالنجاح. شكرا ليكم والسلام عليكم.